شنو وقع بالضبط؟ لا غير باش ما تقولش ان ما عيطنا ليش. واخا. لا، باللائحه الاولية استمرارا للامور اللي كانت بيناتنا والرغبة والطموح والحلم تاعو اللي كان كيباغي باش يكون يلعب على المنتخب المغربي، وكذلك استدعيناه قبل في المباراه ديال ليبيا، لكن مع كامل الاسف كان مصاب في الظهر تاعو، وكان الدكتور اللي دار له تقرير وتبين فعلا بانه مصاب. رغم الاصابة تاعو ما كانش داعي القلق، ولكن جانا الدكتور جليسي فضلنا الابعاد تاعو باش ما ناخذش un risque بالنسبة للمستقبل تاعو او المباراة الجاية او بالنسبة للموسم الجاي. ملي بدا مع الفريق تاعو هذا الموسم، كان عندي به اتصالات وخاص الاستعداد تاعو مع الفريق ديال ليل، كانت الامور عاديه. حتى في المباراة ديال باريس سان جيرمان اللي خسروا فيها اتصل فيا والامور غادا عاديه. ملي صوبت لي صيفط la liste الاوليه، حنا كنتفاجئ بكل صراحة بالهاتف تاعو كيعيط ليا، كيقول لي: coach، بغيت ندوي معاك بكل صراحة بان خديت la décision trop vite، مازال خصني الوقت. انا ما وجدتش باش نهضر كاع، انا كنهضر كاع نهائيا، donc ما كملتش معاه même pas une minute ديال الهضرة وقطعت معاه. ومن طبيعة الحال ان هاد السلوكات لا محل لها من الاعراب، لان اولا قبل ما نقلب على اللاعب كنقلب على اللوطو، ما كنقلبش على اللاعب اللي كيصوب des couleurs nationales ومازال كيفكر. هذا بالنسبة ليا بوفال سقط من الحسابات ديالو.